عسلامة الناس الكل. دونك اليوم باش نبداو في الدرس الاولاني متاعنا واللي هو كيفاش نجمو نربحو البيتكوين. اول حاجه شنو هو البيتكوين وكيفاش نجمو نربحوه وكيف نربحوه شنو نجمو نعملو بيه. باهي، البيتكوين هو عمله الكترونيه كريبتو موني اللي هي نتعاملوا بها في الانترنت من 2008. شنو معناها نتعاملوا بها؟ معناها كيما تقول دولار، كيما تقول اورو، دينار، اكسيتيرا. عملة فلوس، اما ماهيش ما نجموش نمسوها، ماهيش كونكريت معناتها نتعاملوا بها كاين في الانترنت. نجمو نشريو بها، نبيعوها، نشريوها نبدلوها اورو، نبدلوها دولار، نبدلوها اللي نحبو. دونك هذيك هي البيتكوين. انا توا باش نوريكم كيفاش نبداو نلمو البيتكوين، ومن بعد كيفاش نبدلوها للأورو ولا بالدولار، ولا كيفاش من بعد نجمو نشريو بها على الانترنت. دونك باش نبداو في اول درس متاعنا اللي هو فري بيتكوين. دونك هو خاطر فما برشا بوكو سيت اللي تنجم تلم فيهم لي بيتكوين. دونك انا باش نبدا لكم بالواحد بالواحد. اليوم باش نبداو في الفري بيتكوين. الفري بيتكوين خليت لكم اللين تحت الفيديو، تكليكيو عليها تلقاو روحكم في الباج هذه. دونك اول حاجه نعملوها on va créer un compte. دونك ننزلوا على sign up. هو قبل ريت شنو مكتوب win up to $200 in free bitcoin every hour. شنو معناتها تنجم تربح $200 كل ساعة في السيت هذا. اما هي لعبة الزهر. ها باش نوريكم كيفاش تعملوا الكونت. تدخلوا تكريي ان كونت ومن بعد نوريكم كيفاش اللعبة هي. دونك هنايا انا نقول لعبة على خاطر ستان جو راهو قاعدة تلم في الفلوس باللعب. بتحط الايميل متاعك. باغ اكزومبل انا باش نحط ايميل gain50,000@gmail.com. هذا ايميل متاعي. دونك باسورد باغ اكزومبل باش نحط 1 2 3 4 5 6 7 8 باغ اكزومبل. هذا خاطر مش هذا الكونت متاعي، من بعد نوريكم الكونت متاعي. دونك هنايا في الكابتشا تعاود الحروف اللي موجودين في الكاز الكحلة هذيا. دونك A Y I D B U وتحط ساين اب. فوالا توا انا دخلت الكونت متاعي. كي ننزل هوني نلقاها 000 هذيا، ما عندي حتى شيء، 0 بيتكوين. فوالا انا توا حليت الكونت متاعي اللي انا نخدم بيه. باهي حبيت نعاود نفسر لكم حاجه اللي كيما تشوفوا قاعدين هنايا 1 بيتكوين ايجال $3431. يمكن انا ما استوعبتهاش في ساعه الحكايه، ما خاطر فريمون ايماجيني ان بيتكوين ايجال $3400. معناتها ان بيتكوين انت كيف تلم هكاك باللي زيرو هذوك وتوصل تلم ان بيتكوين، معناها كاينك لميت بالتونسي 8 ملايين. خاطر $3400 بالتونسي معناتها تضربها فوا دو ولا اكثر. معناتها يفو فوار لو تو نتاع الدولار اليوم. فوالا دونك هذا الكونت نتاعي انا نمشي للفري بيتكوين. اول ما تدخل تنزل على هذا، تنزل فري بيتكوين. هذا المونطون اللي عندي انا 137,700. باهي وقت اللي نكليكيو على فري بيتكوين هذه اللي تخرج لكم نتوما من الاول بالكل كيما قلنا نلقاو ان كونت ا ريبور. هذايا 19 مينوت 49 سكوند. دونك نستناو حتى يوصل للزيرو. فما ان كليك ان بوتون تكليكي عليه باش يعطيك نوامر هذوكا انتي والتابلو هذا. كي تجيب النمرو انتر 0 و 9885 تاخو 174 بيتكوين. اذا كان انتر 9800 و 9900 تاخو 699. هكاك انتي وزهر انتي شنو باش تيحلك في وقت التكليكي. باهي هذيك حاجه تبدا تلم بها الكلهم يجيوك في الكونت نتاعك هوني الفلوس. توا فما لعبه اخرى اللي هي ملتيبلاي بيتكوين اللي هي هذيا. نخليوها في المانيوال بيت ونجيو انتي هذيا شنو معناتها باش تختار المونطون تلعب عليه. باغ اكزومبل هوني 1
وهذوما الكل ما تكوشيوهمش، بالكم تكوشيوهم خاطر يخسروا برشا. وتقول انا توا باش نلعب هاي ولا لو. اش معناها هاي ولا لو؟ هاي معناها اكبر من 5250 ولو معناها اصغر من 4750. باهي انا توا باش نحط هاي ولا ربحت. هاكا يو بيت هاي سو يو وين ان بيتكوين. انا ما نلعبش هكا خاطر المونطون اللي عندي تو كبير 137 الف، دونك نلعب على 1000. نحط هنا 1000 ونثبت لي هذوما ماهمش مكوشين. نحط لو فوالا خسرت انا تو 1000 ولا عندي 136 الف. كانت 137 الف شنو نعمل؟ نضرب فوا 2 المونطون اللي عندي فوا 2 نلعب عليه. نعاود ننزل له فوالا ريت ربحت 2048. دونك نحل نلقى روحي 138000 اللي هي انا كنت 137 دونك ربحت 1000. ما نلعبوهاش ديما اللعبه هذه خاطر راهو السيستم يخسرك كي تقعد تلعب فيها برشا برشا. باغ اكزومبل انا هكايا نلعب نربح 1000 ولا 2000 ونخرج في ساعه. نجم تعملها اوتو بات. دونك تتبعوني بالضبط اللي باش نعملو. الباز تحطوها باغ اكزومبل 10 وتحطوا لو وهوني ستوب بيتينغ افتر بروفي ان ساتوشي اون وين ما تمسوهاش اون لوز تجيو تحطوها انكريز هذيا وني تحطوا 100 وتكليكيو على هذوم للزوز ونثبتوا كيما العاده هذوما ماهمش مكوشين حتى واحده. نحط ستارت اوتوبيت ولا ربحت 10 ربحت 10 ربحت 10 ربحت 10 هكيكا تقعد. شو توا قداش خسرت؟ شفت خسرت 10 اما ربحت 40. ما تلعبوهاش برشا سورتو من الاول. لموا ان مونطون باهي توصلوا مثلا 30,000 50,000 وتبداو وقتها تلعبوا بها خاطر راهي تخسر كي تبدا عندك هوني مونطون صغير راهي تخسر في ساعته فيلك المونطون الكل. وقت اللي تلموا مونطون باهي هكا مثلا 30,000 هو السيت هذايا ما تنجمش تخرج منه الفلوس كان ما توصل 30,000 ولا ريت. كي توصل 30,000 تنجم تبعث. وانا تو نوريكم دونك في الفيديو الجايه كيفاش نعملوا ان بورتفوي. هو بورتفوي في الانترنت كيفاش نلموا فيه لي بيتكوين هذوما ومن بعد نبدلوهم باليورو ولا بالدولار. مي افون تو لازمنا نقعدوا نلموا حتى لين نوصلوا هكايا المونطون باهي باش نجموا نبدلوه تجيب لنا حاجه. ولا المره الجايه دونك الفيديو الجاي باش نعمل نوريكم كيفاش نعملوا ان بورتفوي بيتكوين وكيفاش نهزوا الفلوس من فري بيتكوين من السيت هذايا للبورتفوي بيتكوين نتاعنا اللي هو الادريس نتاعو باش تكون هكا. فوالا دونك استنوني الفيديو الجايه. ميرسي باي باي.